شو له عازم ضوين هالضو هلا؟ قصدي ما الدنيا نهار، شو له عازم؟ Sorry ما فهمت، please بس ضويلي الضو إذا بتريد. يا اختي ضوي، ما عندي مشكلة أنا مشانكم. ضوينا، يعطيك ألف عافية. ولا يهمك مسيو، تفضل. شو التكلفة يعني؟ قد ايه التكلفة حتكون؟ مسيو تكلفة شو؟ بس please فيك توضح لي أكثر؟ مرتي قالت لي إنه هون ب Small but Mighty عندكم عاملين شيء اسمه winter camp، نشاطات وما نشاطات وكذا، هي بتطلب يعني وانتم عادة بتطلبوا، بس هل حنقدر ننفذ هذا المشروع؟ فبحاب جاي أنا حاب أسأل بس. Okay فهمت عليك مسيو. تكلفة، نحن عاملين winter camp من 24/12 ل 6/1، يعني 12 يوم، من الساعة 7:30 الصبح للساعة 2 بعد الظهر. عاملين activities كتير حلوة للولاد، بيكتسبوا من خلالها مهارات عديدة، بيقضوا وقت معنا مفيد ممتع مسلي بذات الوقت. كل هيدا بس ب$100. شو اللي $100؟ شو اللي ب$100؟ انتوا بتعرفوا شو يعني $100؟ $100! Please monsieur، بس شو بك؟ وطي صوتك، في عنا اولاد. ماشي ماشي وطينا صوتنا، بس انت بتعرفي بتعرفي كم طبخة بعمل ب$100 انا؟ بتعرفي كم مشروع ضخم بعمل ب$100؟ بتعرفي قديش بعيش عائلتي واولادي ب$100؟ هيك صار سهل ال$100 عندكم؟ ليش شو عم يعملوا يعني؟ هن بتقولي لي عندهم غرفة سينما الأورلي، لأنه هي sorry بهالكلمة يعني. أهلا وسهلا فيك مسيو.